السلام عليكم ورحمة الله. دونك حنا باقيين في سبيسيال رمضان. عندنا ان كيك كومبلي. دونك كيك كومبلي غادي يكون بالنخاله، غيكون بالشوفان. غنشوفوا الطريقه ديالو والمقادير. اول حاجه 6 ديال البيضات، 150 غرام ديال السكر سنيده، 100 غرام ديال الزبده دايبه، 50 غرام تاع النخاله، 50 غرام ديال الشوفان، 50 غرام ديال الدقيق، 50 غرام ديال الزبيب، خماره حمراء وحده، وشويه ديال السكنجبير، شويه ديال القرنفل والفواكه معسله. دونك هادشي كامل غنديرو به واحد لو كيك اللي غادي يكون كومبلي، غيكون يعني صحي جدا. اول حاجه غادي نطربوا البيض مع السكر، نطربوا البيض مع السكر كامل حتى تيطلع مزيان. البيض والسكر كيطلع مزيان. من بعد غنضيفوا عليه الزبده دايبه، نضيفوا عليه الزبده دايبه يتخلط الخليط مباشره. من بعد النخاله والشوفان، الدقيق والزبيب والخماره والسكنجبير والقرنفل والفواكه، هذا الباقي كله غادي نضيفوه من التحت للفوق حتى كيتجانس لنا الخليط. نخويو كلشي في مول، يا اما يكون مستطيل ولا دائري، وندخلوه في الفران يطيب في 170 درجه. الا خشيت المونس وخرج ناشف، دونك راه غادي يكون وجد ليا لو كيك ديالي. من بعد ما يطيب خصو يبرد، غادي يتقطع. اذا غادي نبداو بالبيض، 6 ديال البيضات ها هما، ونضيفو عليهم السكر ديالنا، نعبرو السكر ونطلعوهم نديروهم فوق العجانه. اكثر من 5 ديال الدقائق وهما تيتطربوا حتى تيطلع مزيان. 150 غرام ديال السكر، دونك 6 ديال لي زو، 150 ديال السكر. فوالا غادي نشعلو عليهم كاملين. غنطربوهم في الطراب ديالنا ونخليوهم يطلعوا مزيان 5 ديال الدقائق باش يولي متماسك لو ميلونج ديالنا. اذا غادي نطلعوا البيض ديالنا، بما يطلع نوجدوا الدقيق ديالنا والنواشف كاملين ونشوفوه مع بعضياتنا. من بعد ما طلع لنا البيض ديالنا، ها هو طلع البيض كامل. لاحظوا معايا غناخذ واحد شويه القرنفل بحال هكذا صحيح، شي 4 حتى 5 الحبات تاع القرنفل. اللحم فيه عندي هنايا النواشف اللي هما الدقيق والسكر كلاص، باردون، عندي النخاله والشوفان والدقيق ها هما عندي هنايا. عندي فروي كونفي، عندي حتى الكركاع زدتو 50 غرام، عندي فواكه معسله، عندي سكنجبير شويه، يعني شويه سكنجبير وخماره حمراء. دونك هاد الزبيب والدقيق والشوفان والنخاله هادو كلهم ها هما جمعتهم مع بعضياتهم. غادي نضيفهم على الدقيق والنخاله باش يولي عندي خليط واحد باش نحصل على لو كيك كومبلي. دونك هذا سكان كيك اللي تيكون غني جدا. قبل ما نضيف هادشي كامل غادي خصني نضيف الزبده بعد ما تكون دابت. فوالا هي الزبده ديالنا غادي تذوب. اول حاجه غنبدا بها هي الزبده، غنبدا تنضيفها من التحت للفوق، وطبيعه الحال مباشره غادي نضيف الخليط على 3 ديال الدفعات. غنخوي الجزء الاول ونعاود ثاني نزيد الجزء الثاني، نجبد من تحت والفوق ونزيد الجزء الثالث في الاخير. وهكذا تنكونوا درنا لو كيك ديالنا كومبلي اللي تيكون متنوع. كاين تيزيد واحد شويه ديال العسل، الا بغينا نزيدو فيه شويه ديال العسل اختياري، مكاينش مشكل. فوالا هو واجد، هو بخير. غنخويو في المول، يا اما يكون دائري ولا يكون مستطيل على حسب المول اللي بغينا، وندخلوه الفران يطيب. دونك اختاريت هذا المول هذا، غندير فيه لو كيك ديالي وهذا الدائري حتى هو، جوجهم نديرو فيهم لي دو تيغ، يعني الثلثين. فوالا نبداو ديال لابيش. فوالا دونك عندي مول تقريبا في القطر ديالو واحد 26 24 سنتيم في القطر، والعلو 3 سنتيم. درت فيه الثلثين، وعندي هذا تاع طلابيش هو درت فيه الثلثين. وغندخل كلشي الفران في 170 درجه، وفاش نخشي الموس ويخرج ناشف غنعرف بان الكيك ديالي واجد. اذا فوالا من بعد ما طاب لو كيك ديالنا
قلبناه بالموس، واحد جوج ثلاثه، واحد جوج ثلاثه، تيخرج الموس ناشف. ها هو لو كيك ديالنا واجد. ما بقى لي الا انني ندخلو للثلاجه، نخليه حتى يشد الحراره تاع المطبخ، ما ندخلوش هو سخون غيخرج لي، غادي يخسر ليا. نخليه حتى يهبط شي شويه الطومبيراتور ديالته، وبيان سور ندخلو للثلاجه حتى يبرد، ونجبدوه ونقطعوه دي طرونش. اذا لو كيك ديالنا ها هو من بعد ما برد جبدناه من الثلاجه، تيكون فتي. لاحظتوا كيفاش كيكون. دونك لو كيك ديالنا كومبلي فتي ورائع جدا. يمكن نقسموه على 4 ولا على 8 ولا على 10 حتى نقدموه. اذا كان هذا هو الدرس ديالنا ديال لو كيك كومبلي ديالنا. كنقول لكم شكرا لكم، والسلام عليكم في درس اخر ان شاء الله.